أهلا وسهلا بكم في قناتي هنور أرت. هنكمل الجزء التاني والأخير من عمل الشنطة. بعمل غرز على أطراف البلاستيك من فوق، من الجزء اللي في الجوانب. بدخل الإبرة في كل مربع موجود في الطرف، وبلف الخيط حوالين البلاستيك لغاية لما أغطيه بالخيط. زي ما احنا شايفين بدخل الإبرة في أول مربع وأسحب الخيط، وبلف الخيط وبدخله في المربع اللي بعديه، وهكذا. نفس اللون اللي استعملته في ربط الجنش هو نفس اللون من الخيط اللي بستعمله في الغرز على أطراف البلاستيك. بعد ما بكمل الغرز هنا في الأطراف بعمل زيها بالظبط هنا في الجزء الداخلي من الشنطة والجزء الخارجي عند القلاب. بعد كده لما الخيط بينتهي بقص طرف الخيط وبجيب إبرة وخيط ملابس، وأبدأ إن أنا أثبت أطراف الخيوط بالخياطة. بجهز قماش البطانة وبقص البلاستيك الزيادة، وبقص القماش وابعد عن البلاستيك من 2 ل3 سنتيمتر علشان اعرف اتني القماش وخيط البطانة. بعد ما بنتهي من قص قماش البطانة بقلب البطانة، وبعد كده بثبتها بمشابك او بدبابيس من كل ناحية، وبقص القماش من عند الزوايا. في جزء واحد بس ما حطيتش فيه المشبك، الجزء ده اللي انا هشتغل فيه. فبجهز ابرة وخيط ملابس وبتني القماش، وابدأ اخيط القماش البطانة مع خيط الجلد الصناعي مع بعض، وبكمل الخياطة.
بكمل الخياطة في الشنطة كل الجوانب بنفس الطريقة، وبشيل كل مشبك مع كل جنب وبتني القماش وبكمل الخياطة، وده بيكون شكل البطانة بعد ما انتهت. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة ربط جوانب الشنطة. وكنت بشوف هو انا متبقي معايا خيط قد ايه بعد ما اشتغلت الشنطة دي، فلقيت معايا خيط فضي والخيط الاسود. لقيت الخيط الفضي كان اكتر من الخيط الاسود، فهستعمل الخيط الاسود في ربط الجوانب الداخلية للشنطة، واللون الفضي هستعمله في الربط من عند القلابة. وانا هنا هعمل غرز على اطراف البلاستيك من جوه، غرز باللون الاسود. فقصيت الخيط وهبدأ اربط الجوانب مع بعضها. بدخل ابرة في اول مربع موجود في الزاوية وبسحب الخيط، وبحتفظ بطرف الخيط من جوه علشان هدخله ما بين الغرز، وبدخل ابرة في المربع المقابل ليها وبسحب الخيط. ممكن ادخل ابرة في مربعين مع بعض زي ما احنا شايفين، وامسك الجوانب مع بعضها واسحب الخيط، وبكمل الربط بنفس الطريقة. بربط كل مربعين مع بعض وبدخل الإبرة في المربعين مرة واحدة واشد الخيط، وطرف الخيط بيكون داخل ما بين الغرز. بعد ما انتهيت من ربط الجنب ده، هكمل بنفس الخيط واعمل بيه غرز على اطراف البلاستيك، ومن الناحية التانية برضو هعمل غرز على اطراف البلاستيك. هكمل بنفس الخيط، بدخل الابرة في كل مربع موجود في الطرف واسحب الخيط بحيث ان انا اغطي الجزء من البلاستيك ده تماما، اغطيه بالخيط. ومن الناحية التانية لما اربط الجانب التاني هعمل نفس الحكاية، هربط باللون الاسود لان هو يدوبك يكفي الجزء ده. بعد ما ربطت الجنبين مع بعض باللون الاسود، الاطراف الخيوط اتقابلت في هنا في المكان ده، فهقص اطراف الخيط واخيطهم مع بعض وادخلهم تحت البطانة واخيطهم مع البطانة. لما بخيط الخيط مع البطانة بحاول قدر الامكان ان انا اشد البطانة بحيث ان انا احافظ على شكل البطانة من جوه، ان هو يكون متناسق، ما يكونش فيه اي خلل او اي مشكلة في البطانة في الجزء ده.
اتبقى معايا حوالي نص متر من الخيط الاسود ومتر من الخيط الفضي او متر الا ربع، فهستعمل الخيط الفضي في ربط الجوانب من عند القلاب علشان يكفي الخيط. ما كانش عندي خيط تاني غير الخيط دوت، فكنت بحاول ان انا اكمل الشنطة بالخيط اللي متبقي معايا. قسمت الخيط نصين وبعدل هنا الغرز بإبرة التنظيف مش بإبرة الخياطة، وهبدأ أربط من الجنب ده ومن الجنب ده. بعد ما ربطت الجنب ده باللون الفضي بعمل غرز على أطراف البلاستيك بنفس الخيط وبكمل بيه لغاية لما أوصل للجزء بتاع القفل. انتهى الخيط بعد ما كملت الغرز عند الجزء ده كان فيه هنا فراغ وكان فيه جزء صغير من الخيط متبقي، فما كانش فيه داعي ان انا اكمل بيه الغرز. حطيت عليه القفل على طول ودخلت اطراف الخيوط باستعمال ابرة التنظيف. ابرة التنظيف يعني هي ابرة غير مدببة او غير محددة، فمش بتقطع الخيط، لا هي بتحافظ عليه. وابدأ اجيب 3 مسامير موجودين مع القفل، وطبعا بتأكد قبلها ان انا بدخل القماش وبدخل البطانة كويس تحت القفل. بعد ما بحضر 3 مسامير بجيب المفك وبدخل المسمار في اول فتحة وبضغط على القفل لفوق، بدخل القفل لجوه وانا بربط المسمار. لازم اعمل كده علشان القفل ما يطلعش بره اثناء ربط المسامير. فبعمل كده وبربط 3 مسامير بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. ده شكل ربط المسامير بعد ما اكتملت. هركب الجزء التاني من القفل وبحدد مكان ليه في الجزء الداخلي من الشنطة. بتأكد ان الشنطة بتقفل بشكل صحيح، وبحدد المكان اللي هدخل فيه واثبت فيه الجزء التاني من القفل. وطرفين المعدن اللي بيكونوا موجودين في القفل بدخلهم من جوه بالشكل ده، واحاول ان انا احافظ على شكل الغرز، ما شدش الغرز بشكل يبوظ شكلها. وبضغط عليه من تحت من جوه البطانة، بضغط على اطراف المعدن واثبتها من جوه، وده بيكون شكلها. وبتقفل الشنطة دلوقتي بشكل كويس. بعد ما بقفل الشنطة وبتنتهي هيكون فاضل معايا الخطوة الأخيرة، وهي خطوة تركيب السلسلة المعدن أو الحزام. وده الخيط اللي اتبقى معايا من بكرتين الخيط بعد ما عملت شنطتين. مركب سلسلة معدن أو حزام أو حسب المتوفر عندي. وده بيكون شكل الشنطة بعد ما اكتملت، وده شكلها من جوه. الشنطة دي شبه الشنطة اللي عملتها قبل كده بنفس الخيط، اللون الفضي واللون الأسود، مع اختلاف طبعا شكل الغرز. اكتبولي في التعليقات ايه الشنطة اللي عجبتكم أكتر. الاختلاف الجديد هنا أول مرة أعمله إن اللون أو الخيط اللي ربطت بيه الجوانب كان مختلف. استعملت لونين في الربط، ودي حاجة أول مرة أعملها بسبب قلة الخيط. والحمد لله في النهاية الشنطة اكتملت بالشكل ده. وشكرا جدا على المشاهدة، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.